هلا بابا، شلونك؟ شلون صحتك؟ اقول لك احنا طلعنا بمطعم ومحتاجين ومحفظة علي شو اسمه انسرقت ونريد ايش قد؟ 300,000. يلا عيني، اذا ما يجيبهن راح نخليكم تغسلون المواعين. تقدر تجيبهن؟ نيتي كلها تغسل المواعين، تغسل لنا وتعال. هسه تجيبهن لو لا؟ والله انا بالامام الكاظم عليه السلام. يعني شنو اخليك تغسلين المواعين؟ اي عاد اغسل. غني. اغسل المواعين؟ لا بنيتي انا جايك. مرحبا عمو. هلا عمي. شلونك عيني؟ شلونك عيني؟ يعني حتجيب الهيال لو لا؟ اي والله جيب. يعني قاعدوا بالمطعم وحسابهم 300. 300 شكله مو تقطلي.